اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، اللهم ثبتنا، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، اللهم ثقل موازيننا وارفع درجتنا واغفر خطيئاتنا واغفر خطيئاتنا وحقق إيماننا وتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا ودعاءنا ونسألك العلا من الجنة ونسألك العلا من الجنة برحمتك يا رب العالمين.